اذا خطيت مع شي واحد فيكم سمحوا لي، كنبغيكم. ماما كنصيفط لك هادشي دابا حيت كنخاف ما نقدرش من بعد، كنبغيك. هادو غير شي مساجات من المئات اللي تصيفطو هذاك النهار من التلاميذ ديال الثانوية دانوان من العبارة سوا. Les parents تبومبارداو ب les messages، les appels، les photos. يعني تخيلوا الوالدين مصيفطين ولادهم رحله حتى كيجيوهم بحال هاد النوع ديال les messages، كابوس وصافي. واحد البنت شافوها كتلوح واحد الكرسي على الشرجم حيت كيبانوا لها الناس ديال الانقاذ غير مور الزاج، وكتضرب وتعاود والكرسي كيرجع، وهادوك اللي خاص زعما ينقذوها كيتفرجوا فيها. يعني ما يمكنش الواحد حتى يتخيل شنو كان كيدور لها في راسها ملي فهمات انها غادي تموت، وهادوك اللي جالسين كيتفرجوا فيها ما غاديش حتى يحاولوا غير بالكذوب يعتقوها. نهار 16 افريل 2014 العبارة سيول تقلبات الساحل ديال كوريا الجنوبية، كانوا فيها 476 ديال الناس، الاغلبية ديالهم تلامذ عندهم بين 15 ل 17 عام، كلهم من نفس الثانوية. كانوا في une excursion متجهين لجزيرة جيجو. ال bateau واحد الوقيته بدا كيتقلب لواحد الجهة وكيغرق، ولكن خاص تعرفوا ان هاد ال bateau gigantesque، يعني راه غادي وكيغرق بشوية وفي نفس الوقت شي حاجة اللي ما يمكنش حتى حد ما يردها البال. Alors غير شي شويش من بعد ما كيتقلب الباتويات صغار، مراكب و même دول بداو كيقترحوا انهم يعاونوا. خفر السواحل ديال الجابون سولوا كوريا واش يبغيو انهم يتدخلوا ويعاونوا حيت كانوا غير تماك. La marine ديال l'Amérique كانت عندهم واحد السفينة قداش غير قريبه، وبروبوزاو حتى هما يمشيو يحاولوا يعتقوا الناس. كوريا الجنوبية رفضات كاع les propositions، وقالوا للقنوات الاخبارية ان كلشي تحت السيطرة، انهم مخرجين احسن équipe عندهم وكلشي غادي بسلاسة، que la majorité ديال الركاب تنقذوا. هادشي كامل كان كذبه كبيرة، والكارثه ديال العبارة سيول غادي تسبب في المقتل ديال اكثر من 250 تلميذ وكثر من 300 ديال الناس في ال total. الخلع ديال الرئيسة ديال كوريا، استقالة ديال رئيس الوزراء، الفصل ديال خفر السواحل ديال كوريا، اضرابات على الطعام، نائب المدير ديال الثانوية معلق في شجرة وميت، وزيد وزيد من الكوارث. التلامذ كيف ما قلنا كيصيفطوا des messages ويعيطوا لعائلاتهم، و les parents كيحاولوا يكالميوهم وكيقولوا لهم بقاو مجموعين، سمعوا لهم شنو كيقولوا لكم ديروا وكل شيء يدوز مزيان، سمعوا لهم شنو قالوا لكم ديروا. هاد الكلمات غادي يبقاو بحال الحرقة في قلوب هادوك les parents، حيت الناس اللي ماتوا مشاو حيت سمعوا لهم les instructions ديالهم. ال bateau بدا كيغرق 16 افريل 2014، ولكن الرحلة بدات النهار اللي قبل. Les étudiants كانوا متحمسين بلا قياس، رحله اللي كدار مرة واحدة في ال lycée. جزيرة جيجو جنة فوق الارض. المهم جلسوا كيتسناو باش يبداو يطلعوا، كانوا غينطلقوا من انشون، ولكن تعطلوا بزاف حيت كانت ضبابه، و même بداو des rumeurs انهم يقدر le voyage يتانولا، ولكن هما كانوا باغيين يمشيو. جلسوا كياخذوا des photos ك souvenir. المهم ما فقدوش الحماس ديالهم وداروا ال départ مع 9 ديال الليل بساعتين ونص ديال ال retard. باش يوصلوا كاينه 14 ساعة ديال الطريق، ولكن ال bateau équipé فيه des dortoirs، resto، supérette، douche، عاد حيت le parcours كيبقى غادي حدا الساحل، يعني ما كيدخلوش بزاف في l'océan، كان عندهم ال réseau. بداو le voyage ديالهم، تعشاو ومشاو ينعسو في جوايه 11 ديال الليل، ومع 11 ديال الصباح تقريبا كانوا غادي يوصلوا la destination ديالهم. ولكن مع 7:30 ديال الصباح غيبداو المشاكل. تبدل le timonier اللي هو هذيك la personne اللي كيسوق ال bateau او لا كي superviser فاش كيكون في mode automatique. جا واحد سميتو تشو، ال capitaine كان ناعس في la chambre ديالو. مع ديك 8 كان الوقت ديال الفطور في الكافيتيريا. مع 28 دقيقة تبدل ال mode من automatique ل manuel، يعني تشو هو اللي غادي يتحكم في la barre à roues. 7 ديال الدقائق من بعد العبارة سيول كانت دايزة من قناة مينغول. هادي في حد ذاتها مشكل، حيت apparemment ال capitaine كان عطى الاوامر يدوزو من تماك ك raccourci باش يكومبونسيو ساعتين ونص ديال ال retard، ولكن كانت حركة stupide بزاف ديال les raisons. اولا يلاه كتنقص 11 كيلومتر ديال الطريق من 500 كيلومتر، وعاد معروفة ديك البلاصة مرة مرة كيكون فيها les courants قويين بزاف و les turbulences. في ساول كان كلشي كيبان مزيان، كانوا شي ناس كيفطروا، mais la plupart ديال les étudiants كانوا مازال ناعسين. حيت كان باقي الحال بكري، حتى 8:49. تشو وشي واحد اخر كان معاه ديسيداو باش يدوروا la barre 15 degrés لليسار. Pourtant كانوا كيعرفوا مزيان ان هاد ال bateau بالضبط ما خاصوش يدور اكثر من 5 درجات في اي اتجاه. ال bateau كان plus les passagers كيهز حتى السلعه، واللي قال السلعه قال les camions، يعني الثقيل. وباش نزيد واحد المعلومه، plus les étudiants كانوا شي ناس اخرين مسافرين نيت لجيجو en famille، وكانوا حتى les chauffeurs ديال هادوك les camions. So كان 75% ديال الارباح ديالهم جاي من les cargaisons، ويلا 25% كتجي من les passagers. وبسبب الطمع والجشع ديال مالين الشركه كانوا كيحملوا un poids كثر من اللي مسموح به، وبسبب ديال الفساد ديال les inspecteurs كي approuver. كانوا عندهم علاين 200 ديال les véhicules، فيهم des camionnettes، كاميونات شويش كبار، pick-ups، des voitures. وحيت ما مثبتينهمش كيف ما خاص يدار، ملي دوروا ال bateau لليسر تخبطوا les véhicules مع الجهه ديال اليسر، هو يميل في الاول ب 30 degrés. Donc كون كانوا les véhicules مثبتين كانوا يقدروا يبالونسيو ال bateau. زيد على هاد المصيبه انه كاين واحد le réservoir في التحت كاع ديال ال bateau كيتعمر بالماء، كيتسمى l'eau de ballast، كيعاون انه يستابيليزي ال bateau. هاد المجرمين حيت كيف ما قلت لكم كيدخلوا des cargos، des véhicules زايدين، ما كانوش معمرينو بزاف باش تكون عندهم مساحه اكثر. المهم ال bateau مال والموتور حبس. واحد l'étudiante كانت نجات قالت انه فاش كانوا كيفطروا حسوا بال bateau مايل، ولكن كيحسب لهم عادي مع المواج. ال capitaine اللي كان ناعس في بيتو فاق كيجري يشوف شنو كاين. مع 8:52 واحد l'étudiant عيط للطوارئ وقال لهم que ساول بدا كيتقلب. كان من الاوائل اللي فهموا في الاول ان هاد la situation خطيره. هذاك l'étudiant مسكين غادي يبقى مع البوليس المده كلها في التليفون، ما غاديش يلقى حتى الوقت انه يكونتاكتي عائلته، وما غاديش يخرج من ناحيه. L'équipe اللي خدامين في ال bateau نادت عندهم الروينه، ما عندهم حتى شي بروتوكول ديال الطوارئ، وضيعوا بزاف ديال الوقت غير في التخربيق. ولونسا واحد الانذار للناس اللي في ال bateau كيقولوا لهم فيه حتى شي واحد ما يتحرك من بلاصتو. مع 9:07 كونفيرماو ان ال bateau تقلب وغادي يغرق، que خاصهم خفر السواحل يجيو، و que l'angle ديال ال bateau ما خلاهمش انهم ييفاكيو الناس. واحد المعلومه هي ان خفر السواحل كيدعيو انهم ما كانوش عارفين حقا ان كاين تقريبا 500 ديال الناس في ال bateau، حساب لهم كاينه غير السلعه والناس اللي خدامين فيه. Mais apparemment هذه غير كذبه من الكذبات الكثار اللي كاينين في هذه القضيه. Alors ساول مايل، ولكن في هذه اللحظه بحال نقولوا ناعس على اليسار، وغادي يبقى يميل حتى في التالي غادي يتقلب في مره. خفر السواحل طلبوا من l'équipe انهم يطلبوا من الركاب يلبسوا les gilets ديال ال sauvetage. قالوا لهم عندنا système خاسر، mais ما كانش، حيت مده وكل شويش كيتسمع انذار مسجل كيقول حتى حد ما يتحرك من بلاصتو، كلشي يبقى فين كاين، وكيتعاود ويتعاود. 미쳤나봐. 이런 상황에서 막 그러지 않냐? 안전하니까 가만히 있으라고. 그런 거 죽이길 나오고 죽이길 나오고 영어 다 그러잖아. 그 지하철도 그렇잖아. 안전하니까 좀만 있어달라고 했는데 지하철 있었는데 우리 진짜로 이만큼 기운 거야. 진짜야. 나만 사람들은 살고. Donc ملي قالوا لهم ال système خاسر، قالوا لهم شي حد يمشي برجلو ويعلمهم. مشى واحد جلس كيدور ورجع قال لهم صافي راه علمتهم، mais كان هيك يكذب، حتى حد ما هضر مع الركاب. هنايا طلبوا من ال capitaine يفكر بالزربه في un plan d'action. قالوا له واحد السفينه عندها تقريبا شي 10 دقائق وتوصل، وواحد الهليكوبتر عندها 1 minute وتكون تماك. قال لهم هو لا، واحد الهليكوبتر ما كافياش، ولكن ما مفهومش واش قال لهم le nombre او لا. Mais هذا ماشي المشكل الوحيد، حيت هاد الناس وديك التلاميذ اللي باقيين حتى ما قالوا بسم الله في حياتهم طاحوا في واحد ال capitaine جبان لواحد الدرجه ما كتصورش. ملي وصلوا الناس ديال الانقاذ، واحد من الاوائل اللي تعتقوا هو ال capitaine وشي وحدين من l'équipe ديالو، وشوفوا شنو لابس باش يبان بحال راه واحد من الركاب. وهادشي ما كيحبسش هنايا. ملي خاف السواحل هزوه ما تنادمش كاع مع الحال، وما حاول حتى يقول لهم انه هو ال capitaine ويعطي معلومات على شنو طاري في الساول. في هاد الساعة المنابر الاعلامية كتقول ان la plupart ديال le cap خرجوا وكيبينوا ان خفر السواحل دايرين مجهودات كبيرة باش كلشي تنقد. وحده من les hélicoptères اللي جاو يلا نقدات 6 ديال الناس حيت كانوا الفوق وكيشيروا بايديهم. اما هاد الباتويات اللي كيبانوا هنايا هما ديال المدنيين، كانوا قراب، وملي بان لهم ال bateau تقلب خاطروا براسهم ومشاو بالزربه يعاونوا. Les parents واحد الوقيته كيحاولوا يكونتاكتيو ولادهم ما كيردوش، كيقولوا OK sûrement راه تنقدوا وما بقاش عندهم accès للتليفون ولا ال réseau، ولكن حتى لدابا متيقين داكشي اللي كيسمعوا من عند les autorités. ولكن دغيا غيبداو يفهموا ان التغطية الاعلامية ديال القنوات الكبيرة ما هي غير واحد المسرحية. Les parents تجمعوا في واحد الجزيرة هي اقرب وحده للبلاصه فين كيغرق الساول. لقاو les autorités مخصصين واحد النادي ديال الرياضة لاي حاجة كتتعلق بهاد الكارثة. مشاو مساكن داي معاهم البتاتن باش une fois يوصلوا ولادهم يستقبلوهم. كيدوز الوقت وكيبداو يلاحظوا ان الهضرة ديال المسؤولين مع les événements اللي طارين ما موافقينش. مثلا كانوا دايرين واحد الطابلو كيكتبوا فيه الاسماء ديال هادوك الناس اللي تعتقوا، ما هادوك الناس ما جاو لتماك، ما كيقدروا عائلاتهم يتواصلوا معاهم. واحد البنت هزات الميكرو بدات كتقول انا دابا شفت الاسم ديال اختي في هذيك اللائحة، ولكن اختي ما كايناش، وبدات كتغوت مسكينه. 여기 명단에 분명히 제 동생이 있어요. 여기 명단에 분명히 제 동생이 있는데 동생이 여기 없어요. 지금 명단 누가 작성하셨는 거예요? واحد la maman قالت قهرتونا بالكذوب، خليونا حنا نمشيو ننقذوا ولادنا، خليونا نخرجوا bateau، وقالت لهم انا نخلصوا. 저희 가서 우리 애 좀 구하게 배를 하나 구해주세요. 배를 하나 구해주세요. 전부 다 돈 얼마나 드릴 테니까. Les parents داروا واحد système de coordination بيناتهم خطير، نظموا راسهم مزيان على عكس les autorités اللي كل مرة كيخرج عندهم واحد وعاطينا غير الكذوب. خفر السواحل واحد الوقيته اتصلوا بالبيت الازرق كيهضروا مع ال secrétaire général، اما الرئيسة ديال ديك الوقيته غابره هذاك الصباح كله، يعني 7 ديال السوايع الاولى كيقولوا حقا كانت في اجتماع. Alors خفر السواحل كيتسناو تعليمات من عند البيت الازرق، ولكن خدامين عليهم صيفطوا لنا des vidéos و20,000 مرة وهما كي insister على هاد الفيديو. وواحد الوقيته واحد من خفر السواحل قال مازال ما صيفطش فيديو حيت خفت تسرب، ناد الاخر قال له صيفطها لي par téléphone. En bref حتى شي حد من المسؤولين ما خدا la responsabilité ولا une décision، وفي الليل جالسين غير كيحوموا فوق الساول ب des hélicoptères. كاينين des bateaux ديال خفر السواحل واقفين قراب، حتى حد ما كيحرك ساكن. يعني الوقيته اللي كانت idéale هي bien sûr في الاول فايش يلاه بدا ال bateau كيغرق، كون au lieu باش يحبسوا بنادم في les cabines كان خاصهم يطلبوا منهم يطلعوا للفوق، كان احتمال كبير ان كلشي كان يقدر يتعتق. دابا في هذه اللحظة كانت مازال une chance ان يكونوا شي وحدين مازال عايشين، واخا خاص تعرفوا كان افريل، كانت درجه الحرارة ديال الماء تقريبا 4 ديال degrés Celsius، ولكن ملي ال bateau كيتقلب وكيبدا الماء يدخل كيقدر انه في des espaces تكونوا des bulles d'air، وبنادم يقدر يبقى عايش فيها حتى ل 72 ساعة. يعني هذا الوقت باش يصيفطوا غواصين، ما صيفطوا والو، كيقولوا ان les conditions ما سمحوش ليهم. Pourtant كيبان clairement ان الماء هادئ، موجه صغيرة ما كايناش. من الجهة ديال les parents في هذيك الوقيته وحدين منهم نيابة على الاخرين قرروا انهم يخرجوا بواحد ال bateau، وداو معاهم واحد المنبر اعلامي كان من ال départ كينقل الحقيقة، وهو اللي ثاقوا فيه les parents وبقاو كيتعاملوا معاهم، سميتو نيوز تابا. كيغوتوا من البعيد ديروا شي حاجة راه مازال عايشين، ولكن لا حياة لمن تنادي. Les parents كيف ما قلنا ال communication بيناتهم ما كتحبش ومنظمين، يعني اللي مشاو في ال bateau وصلوا للناس اللي في النادي ان les autorités ما كيديروا حتى شي حاجة. 그런 상황이거든요. 얘기로는 지금 뭐 CC도 많이 꺼냈다고 하는데 هما يجي عندهم le premier ministre وجراو عليه وبقاو كيلوحوا عليه القراعي ديال الماء محلولين. من بعد جات الرئيسة بارك ومعها رئيس خفر السواحل، كيقولوا لهم حنايا دابا مخرجين 500 ديال الغواصين. هو ينوض واحد بقى كيغوت قال لهم بركة ما تكذبوا علينا. المهم الفقصه ديال بصح، الوالدين كيتفرجوا في ولادهم كيموتوا وما قادرين يديروا لهم والو. واحد الغواصين مدنيين ملي شافوا في الاخبار داكشي اللي طاري مشاو حتى هما لتماك باش يشوفوه اذا يقدروا يعاونوا. واحد الغواص قال ملي سمع الخبر في الاول وسمع ان la plupart تنقذوا، قال صافي بلا ما يمشي حيت كيبان كلشي غادي هو هذاك. mais مع الوقت بداو كيبان له ان داكشي اللي كيتقال على الغواصين ماشي منطقي. هو ينوض مشى هو وشي وحدين اخرين ب les équipements ديالهم وكل شيء، استقبلوهم خفر السواحل في واحد من les bateaux حيت bien sûr خاصهم الاذن ويكورديناو معاهم. والصدمه الكبيرة اللي جاتو هي ملي شاف ان الاجواء عندهم هادئة بحال الا ما كاينش bateau كيغرق وفيه المئات ديال الناس كيموتوا. قال بقاو عليا غير بالهضره الخاويه وهو ما فاهم والو. كانوا في اجتماع مع قرايديه ديال خفر السواحل وهما يجيبوا لهم رامن باش ياكلوا. ايوا قال لك دخلوا في ديك الماكلة طول وعرض. قال هو جاه الاشمئزاز وكان عليه يرد، يعني فين مشات الانسانية. من بعد هضروا مازال شي 5 دقائق وقالوا لهم يلا بسلامه خاص نمشيو. النهار الثاني مازال كاينه une chance ان يدار شي حاجة، ولكن كل شيء من الرئيسة ديال الدولة لخفر السواحل داروا واحد التمثيلية. الرئيسة ديال الدولة بارك هي ورئيس الوزراء مشاو لعند خفر السواحل، و bien sûr كاين الميديا. تلاقى ان واحد le groupe ديال les parents جاو حتى هما يهضروا مع les responsables. صحيح حتى هما حضروا وشافوا كيفاش انهم جالسين كيقولوا معلومات ما صحيحاش، كينعتوا في بلايص في خرائط ما عندهم حتى شي علاقة بالحادث. المهم مازال بمعنى الكلمة. وداز النهار الثاني غير هكذاك ما دار فيه حتى شي حاجة. النهار الثالث 18 افريل بزاف ديال التطورات كانوا ولكن ما زوينينش. سيول كانت تغطى كله بالماء. des parents مساكن كانوا في الحافة كيشوفوا ما بقاش كيبان لهم وبقاو كيبكيو. le gouvernement قرر باش يكلف واحد الشركة خاصة باش يعاونوا في عمليات الانقاذ اللي هي في الحقيقة استخراج ديال جثث الضحايا. الخدمة ديالهم كانت انهم غاديين انجكتيو الريح في سيول. هاد العملية غتعاون في جوج ديال الحاجات. اولا تخلي ال bateau مبالونسي وما يهبطش دغيا باش يقدروا الغواصين يهبطوا، حيت c'est dangereux ان ال bateau يكون نازل وهما فيه. زيد من الفوق انه اذا كانوا des bulles d'air الهواء فيهم يقدر يتجدد. المشكل ان هادشي كان خاصو يدار من الاول، ولكن خفر السواحل ما كانش عندهم les équipements. هادي براسها scandale. جاو حتى النهار الثالث جابوا شركة خاصة اللي دارت واحد الزبله قداش. جابوا واحد les machines قدام ومسدين، والريح اللي غينفخوه ما صالحش للبنادم، يعني حتى اذا كان شي حد مازال عايش وانجكتاو بديك الريح غادي يقتلوه. عاوتاني اذا عقلتو la marine ديال l'Amérique عندهم واحد ال bateau قريب، عاودوا بروبوزاو انهم يتدخلوا. عندهم 1000 ديال les marines à bord، جوج ديال les hélicoptères، وكانوا يقدروا انهم يبقاو يديروا des voyages vite fait غير بين سيول والعباره ديالهم. عندهم des compresseurs ديال الريح جداد وعندهم ناس مدربين فيهم، وفايس داروا عمليات انقاذ بحال هاد الشكل. كوريا رفضات. النهار الثالث كان aussi النهار فين بداو كيطلعوا الجثث. الغواصين المدنيين طلعوا 3 ديال الجثث، و bien sûr في الاخبار قالوا انه grâce لهذيك الشركة الخاصة. زعماك ما كيحشموش هادوك الغواصين، توعوا خلاو ديورهم وعائلاتهم حيت فيهم الانسانية ومشاو يعاونوا. من مور ما يساليو كاين منهم اللي غادي تصاب عاهات مستديمه، كاين منهم اللي ماتوا اما قتلوا راسهم او لا ماتوا نيت ملي كانوا كيديروا هاد la mission. كاين منهم اللي بقات حياتهم كلها خاص يداواو عند طبيب نفساني بسبب داكشي اللي شافوه في ديك ال bateau. حتى les conditions كانوا خايبين، la vision ماشي مزيانه. اتفقوا بيناتهم انهم يحاولوا ما يشوفوش الجثث في عينيهم حيت من بعد غيولي صعيب انهم يعاودوا يرجعوا تحت الماء. كانوا كيهبطوا ب des équipes ديال 3، كانوا des étudiants لابسين gilet مهزوزين في ال bateau لداخل. كيجي واحد الغواص كيعنقهم باش يقدر يتحكم فيهم وكيهرس شي شرجم ويخرجهم باش يطلع la surface. وهادشي كانوا خاصهم يديروا واحد بواحد، ما كيقدروش يطلعوا اكثر من واحد الجثة في مرة. اذا كان شي حد ما لابسش ال gilet كيجي واحد الغواص كيعنقو وكيديروا له واحد القنبه وكي خاص واحد اخر يجرو. لقاو بزاف ديال les étudiants معنقين بعضياتهم ولا رابطين راسهم بيناتهم. الاغلبية ديال les étudiants كانوا صبعانهم مهرسين، كانوا كيحاولوا يهرسوا الشراجم. بقى فيهم الحال بزاف حيت ما قدروش يعتقوا حتى شي واحد ويخرجوا حي. انا هضر دابا شوية اكثر على الاسباب او المسؤولين على هذه الكارثة. تشونغيجين Ferry Company، خفر السواحل، الرئيسة السابقة والقنوات الاخبارية. امداو تشونغيجين اللي هما مالين سيول. قلت لكم كيفاش انهم حيت les profits ديالهم الاغلبية كيجيو من les cargos كيهزو كتر. سيول كيقدر يهز 90 ديال les véhicules. هذاك النهار كانوا هازين 124 voitures و 56 ديال les camions. غير دخلوهم ما فيكساوهم لا والو. كيف ما قلنا، هادوك اللي نجاو كيقولوا ان ما بين الاسباب الرئيسية علاش كانوا بزاف ديال الضحايا هو l'annonce اللي كانت كدار ديال ان حتى حد ما يتحرك، كلشي يبقى في بلاصتو. La plupart اللي خرجوا تعتقوا حيت ignoraوها. نرجعوا للشركة مولات العبارة، حيت واحد من التساؤلات هو كيفاش l'équipe اللي خدامين في ال bateau ما كانش عندهم un plan d'action وما عرفوش كيفاش يتصرفوا في هاد la situation، من غير شي وحدين محسوبين واللي تعلنوا des héros واللي ضحاو براسهم باش يعاونوا الناس وماتوا حتى هما. تشونغ هي براسها تحت واحد الشركة وحده اخرى اللي ماليها ليا الاسم ديالهم مع شي جرائم اخرى. كانوا في ديك العام وصلهم على الاقل 3.8 المليون ديال الدولار من تشونغ. غتقولوا واو، هاد le montant كيبين ان الشركة la situation financière ديالها مزيانه، يعني الا كانوا الارباح بهذا القدر. لا، في العام اللي قبل كانوا سلاو العام بناقص 800 الف دولار وكانوا كينقصوا من les dépenses. من ديالاش؟ ديال les formations surtout. وكانوا كيشريو des certificats ب2 ديال الدولار كتبين ان les employés كملوا les formations ديالهم واخا هما ما دايرينهمش اصلا. Les gilets ديال ال sauvetage وبزاف ديال les équipements ما دارت لهمش l'inspection من قرن غزاله. اصلا في التسجيلات ديال التلامذ، واحد l'étudiant كان كيحاول يلقى شي gilet حيت راه ما كانوش كافيين وبزاف كانت السلسلة ديالهم خاسره، وهو يقول يلا دابا اكتشفت واحد الحاجة خطيره، هاد ال gilet مكتوب فيه انه اخر مرة دات له l'inspection في 1994. دابا اذا حسب لكم صافي هادشي اللي كاين مازال. لو قلنا ان الاسباب الرئيسية علاش تقلب ساول هي la surcharge و le fait ان كان تقريبا خاوي من l'eau de ballast، ما كاين سبب اخر. ساول تشرى من عند شركة اخرى وتزاد فيه جوج ديال les étages، الحاجة اللي غيرات له le centre de gravité. وعلى مر السنين الشركة كانت كدير بزاف ديال الخروقات اللي كلهم ت ignoraو. من مور هاد l'incident مول الشركة تلقى ميت في la résidence ديالو، ولادو بزوج تشبرو كيف ما تشبرو des inspecteurs. Mais هذيك الوقيته la présidente كانت بحال باغية تنصر من المسؤولية ودارت la pression على la famille مالين الشركة في le sens انهم هما la source. Mais en fait حتى le gouvernement ما دار حتى شي حاجه. خفر السواحل كيف ما قلنا ما داروا والو. Apparemment ملي وصلوا في الاول بقاو شي 20 دقيقة غير واقفين عاد باش خرجوا ديك ال bateau اللي تنقد فيه ال capitaine. واحد من خفر السواحل كان كيهضر مع نيوستابا اللي كانوا les familles كيتعاملوا معاهم وكيقول للمخابر عرفتي عملية الانقاذ صعاب، ابسط حاجة كتقول لشي حد حط رجلك في هاد البلاصه، زعما ملي كيهبطوا ديك les échelons من l'hélicoptère وما كيسمعولكش. قالوا المخابر انا كنهضر لك على الناس اللي كانوا لداخل في ال bateau، قالوا له غير كدوروا فوقهم وما درتو حتى شي حاجه. جاوب قال له انا متاكد انه سولت وقالوا لي ما كاين حتى شي حد، كلشي خرج. يعني القمه ديال الوقاحة. ومن فوق انهم ما داروا والو، حتى هذوك المدنيين اللي جاو يعاونوا صعبوا عليهم المأمورية ديالهم. وفي وحده من les hélicoptères كانوا طلبوا من واحد انه يمشي، ناض قال بانه عيان من الخدمة النهار اللي قبل والصوت ديال الهليكوبتر غادي دير له حرق الراس. Alors صدقوا صيفطوا واحد غير pilote، يعني ما يقدرش انه ينقذ حتى شي حد، وبقى جالس كيحوم عليهم تماك. وفي وحده من les vidéos في l'étage فين كان dortoir ديال البنات، واحد البنت من هذوك اللي سمعوا l'annonce وبقاو كتسمع كتقول عتقوني عتقوني ما بغيتش نموت، وشي وحده كتقول لها كنسمع الصوت ديال الهليكوبتر. مساكن كانوا تايقين ان غادي يجي شي حد وغادي ينقذهم، شي حاجة اللي كتضر في الخاطر. فايش بدا هادشي كامل كيتسرب، كاع الجهات المسؤولة بداو كيمسحوا des documents، شي وحدين مسحوا même تسجيلات ديال كاميرات المراقبة ديال داك النهار ديال l'incident. في الاول l'enquête تحلات ضد القرايديه الصغار والعائلات طلع لهم الدم ديال بصح، بقاو كيديروا la pression نيت. La présidente في واحد الوقيته دارت واحد التخربيقه انها حيدات خفر السواحل. وعوضاتهم ب un organisme واحد اخر اللي sûrement غير بحال بدلو السميه وصافي، يعني هزو les employés من هنا وحولوهم لهنا. واصلا جا un président جديد من موراها، وفي 2017 رجع خفر السواحل. Le capitaine ديال سيول تحكم عليه بالمؤبد، ولكن من بعد تخفضات ل 36 عام. تهم جنائية تثبتات على 399 ديال الوحدين، و154 منهم تحكم عليهم بالحبس. في التالي ومن مور شهورة فاش خرجوا الضحايا، 9 ديال الناس ما تلقاوش، و les parents طلبوا ان يخرجوا ال bateau من القاع ديال l'océan. ال gouvernement خرج بمليون raison علاش مستحيل انهم يديروا هاد العمليه ديك الساعات، حيت sûrement خافوا ان يتلقاو دلائل كيبينوا على l'incompétence ديالهم. 3 سنين من بعد عاد جبد سيول ولقاو فيه غير العظومه ديال 4 من هادوك اللي كانوا مفقودين، يعني 5 عمرهم ما تلقاو. 2 ديال les étudiants عندهم 16 عام، واحد ال prof عنده 57 عام، واحد الراجل عنده 48 عام، وواحد الوليد عنده 7 سنين. كان ماشي هو وعائلته لجيجو، ماما وباباه ماتوا، واختو عندها 6 سنين كانت تنقدات. 71 يوم من مور la tragédie les étudiants رجعوا يقراو. Les étudiants اللي كانوا مسافرين كانوا في العام الاخر ديال ال lycée، وفي البديه كانوا 325 بهم، ملي رجعوا يلا بقاو 75 منهم. هنايا وصلنا la fin ديال هاد l'épisode. خليوا لي الاراء ديالكم على هاد القضيه في التعليقات، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، ونلقاكم في الفيديو الجايه.